فرجيكم لما الحداد يكون رايق، شوف شو بيعمل، قمة الرواق. تعال نشوف سوا، يلا. هذا هو المشروع، عبارة عن شيء 90 panel، مشروع ضخم. والحلو الركايز الكبيرة الضخمة، كل وحدة وزنها شي 400 كيلو. هذا شيء كتير حلو وأنا كتير بشجعه، نعطيه like. بس أنا نفرجيكم وين الإبداع، الإبداع هو هون. مثلا تعال نشوف سوا شو عامل. عامل شباك، يقصد أنا ها طلع فيها فصل واحد، فصل اثنين، عامل شباك. حدا بيعرف ليه؟ بفرجيكم على واحد تاني، يلا. شوفوا يا جماعة، هيك بيجي بنص ال structure تلاقي شباك. شوفوا ما أحلاه، مع فاصلتين، مع حلو، مع فتحة كمان. وحتى فيك تقفلها. هيدي شو معناتها؟ هي ما أنا ما فهمتها بصراحة. وين الرواق بالموضوع؟ مين بيعرف؟